السلام عليكم، شلونك حبيبي؟ ابو الاسو. ايش متوفر عندكم اكل غير الشوربة؟ الله عليك، اريد ريزو وقوطية بيبسي مجرشة. اخيك ما فاطر والضغط الجوع. تندل بيتنا، راح انتظرك يم 200 مقعود. هلا بيك، ومن عندي راح اعطيك كرامية الف. يا روحي يا حبيبي، انت ادمي مو شوفني جاي مضغط ويا العالم، ما تصير لك شارع عالم قسم. يوسف، ليش توصي على اكل؟ ما فاطر؟ ولا عمي شفطر، سفرتنا صارت شلون برشلونة من راح ميسي ونيمار وسواريز وبقوا معتمدين على تيرشتيجن، واحنا سفرتنا بقت معتمدة على الشوربة. الخبز عروق، عنده انذار احمر، ما نشوف النوب الى رمضان اللي يجي. البرياني عنده رباط صليبي، الكبة عندها تمزق بالكشمش. على هذا حكيكم سفرتنا منا اليوم تطلع من الدوري، نقوم نفطر بالجوامع. كافي عمي، شوفوا لكم اكله تعاقدوا وياها حتى لو استعارة بس هالاسبوع، وتمجدنا وتفضحنا. شنو هالسفره الفارقة؟ oh my God، الله يزيدها.